J'ai vu citoyenneté, je l'ai associé tout de suite au civisme. Il faut pas focaliser معناها sur les jeunes كهو، لازم تلهيو ب les catégories الكل نتاع العمر، من الطفل الصغير حتى لل adulte، تلهيو ب les sujets نتاعهم concernant كل شيء، culture، قرايه، خرجاتهم، les loisirs نتاعهم، معناها vous essayez de cerner un peu de tout. Qu'est-ce que vous entendez par citoyenneté? C'est le fait de se comporter en bon citoyen. برشا ناس ما تعرفش، معناها ما تعرفش حتى شيء في السياسة، ما تسمع كان بالتلفزة وما تفهمش plutôt. هي نجم هي معناها تكون فرصة باش يعرفوا برشا حاجات، يعرفوا علاش قادمين، شنو هي اللي عليه وشنو اللي عليه. تفهموا الناس، تمشيوا قدام الليسيات، تمشيوا للاحياء الشعبيه باش توعيوا الناس باش يمشيوا ينتخبوا، خاطر الكارثه شنو هي؟ مش ما بين الاحزاب وما بين الجمعيات، الكارثة هو الناس اللي كان ما تمشيش تنتخب، هذيك هي الكارثه، فهمت؟ الثورة بتاعنا تمشي هكاك هباء منثور، ولذا انتم العمل عليكم، هي ثورة الشباب، لازمكم تفهموا الشباب، c'est tout.